السلام عليكم اخوان، بخير. سمعوا هاد الشوافه شو قالت على دنيا باطمه وقتاش غادي تخرج. سمعوا شو قالت. انا الخط، الناس راه ديما تيسولوني على دنيا باطمه، قالت لك انت غادي تخرج من الحبس. سميتها قلت لي هدى. لا، دنيا باطمه، هذيك المغنيه. دنيا بطمة. اه، دنيا سميت باطمه. ما وما كنعرف سميت امها. هذه دنيا بطمة غتخرج من الحبس، فرح وتسعد، ما كنت ولا هي في شعبان غتخرج. في شعبان. ايه، في شعبان غتخرج، تيجي محطوط فيها الباطل. حتى هي محطوط. اش بالكم في الهضرة ديال هاد السيد هذا؟ فيها الباطل. ايه، كتكمل كارو. ها. كتكمل كارو. ما عرفتش، هما المشاهدين غيقولوا لي شي. لا، راه بحال حصلوا عليها كارو ولا كيف. كارو ولا الكيف. إيه. وزيد عليهم فاني ما عندوش من حوايج كانوا نخونوا ليها. الله يطلق سراحك.